الكلمة بتغذينا. أنا وياك خلينا نتوقف شوي. شو يعني بتغذينا؟ بتغذينا يعني بتصير منا، بتصير فينا، بتتحول إلنا وبنتحول إلها. بصير في وحدة حال بين هالكلمة وبيننا. بالطعام الأرضي اللي بتاكله بصير منك وبتصير منه. هيدي التفاحة اللي أكلتها بتصير أنت. كلمة الرب مفروض تكون عم بتخلي كلماتك بمستوى هالكلمة، محمولة بهالكلمة. لأنه مثل ما الطعام بغذيك، كلمة الله بدها تغذي كلمتك. وكلمتك مش بس الأقوال اللي بتقولها، لأنه الكلمة مش بس حكي، الكلمة فعل. بتعرف إذا أنا بقول لك 100 مرة بالنهار بحبك، ولما بتعوزني بهرب، شو بكون معنات كلمتي؟ كذبة. العمل بيقول إذا حقيقة كلمتي كلمة. بتقول عن حدا كلمته كلمة، يعني الكلمة اللي بيقولها بده يحققها، وإلا ما بتكون كلمته كلمة. كلمة الرب بدها تغذي قولك وعملك. عملك بده يكون نابع من هالكلمة. والرب هيك عيش، ما في شيء قاله إلا ما عمله. لو أخذنا كل كلمات يسوع بنلاقي إنه يسوع عاشها. طلب منا المغفرة، طلب منا نغفر على الصليب. اغفر لهم يا أبتي لأنهم لا يدرون ماذا يفعلون. طلب منا نزور المريض، يا ما شفى مرضى. وهيك بدنا بهالصوم أقوالنا وأعمالنا يلي هي التحقيق المنظور لأقوالنا. بدنا بهالصوم أقوالنا وأعمالنا تكون عم تتغذى من كلمة الرب. يعني كلمة الرب بتصير بأقوالنا وتصير بأعمالنا، والله معك.